السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة جيدة. اليوم رجعت لكم فيديو جديد ووصفه جديدة اللي هي لوبيا خضراء بالدجاج. واول حاجة صلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر. صلوا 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 على رسول الله. نبداو في تحضير طبق اليوم. عندنا لوبيا خضراء اللي كنت غسلتها وقصيتها كما راكم تشوفوا. نجيب كسكاس نحطها تفور مدة 15. نجيب الدجاج اللي نحضر به الطبق تاع اليوم، نبيكيه بالموس كما راكم تشوفوا باش يدخلوه التوابل ويطيب بنين. انا استعملت زوج فخاد دجاج، وكل واحد يدير الكمية اللي حسب عدد افراد العائلة. نجيب صحنه نحط فيها 3 مغارف زيت نباتي، زيت صانغو، نزيد عليه مغرف صغيرة فلفل اسود، ومغرف صغيرة توابل الدجاج، ومغرف صغيرة فلفل احمر، ومغرف صغيرة كركم، وشوية زنجبيل نص مغرف صغيرة، ومغرف صغيرة كمون. نخلط مليح. نزيد زوج مغارف كبار خل، ونزيد زوج مغارف كبار كاتشاب. ونزيد الملح. نخلط مليح ونحط افخاذ الدجاج، نتبلهم مليح ونخليهم مدة ساعتين باش يتشربوا التوابل. نجيب كوكوط اللي نطيب فيها، نحط فيها نصف مغرف كبيرة زبدة. هاو الدجاج تاعي بعد ما تبلته مليح نحطو في الكوكوط افخاذ الدجاج. انا مسحت الكوكوط بالزبده، والصحن اللي فيه التوابل نحط عليه شوية ماء، نصف كأس ماء، ما كتروش الماء على خاطر نفرميو على الكوكوط ما يديش الوقت بزاف الدجاج في الطياب. نفرغ عليه الماء، نفرمي الكوكوط نتاعي نحطها طيب. نجيب مقلة اللي كنت دهنتها بالزبده ونحط عليها اللوبيا بعد ما فارت وطابت. نجيب 3 فصوص ثوم نربيها اللوبيا الخضراء، نزيد عليها نصف مغرف صغيرة فلفل اسود ونصف مغرف صغيرة كمون، ما نكتروش على خاطر رانا حطينا مع الدجاج، وزوج مغارف كبار دبشه. نخلط مليح ونحطها على النار حتى تطيب الثوم، كل شيء راهو طايب. مجرد تأخذ بنة القليان. هاي اللوبيا تاعي بعد ما قليتها في المقلة، جمرتها كما يقولوا. هاي la sauce تاعي بعد ما طابت، راني فرغتها في كاسرونه. نفرغ اللوبيا في الصوص باش اللوبيا تاخذ بنة la sauce تاع الدجاج. وتشوفوا طابق في صحن تقديم. هاي اللوبيا تاعي بعد ما طابت وحطيتها في صحن، كما راكم تشوفوا طابت ما شاء الله بنينة. نتمنى تجربوها وسهلة التحضير. هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم وتجربوه، ولا تنسوني بالاشتراك والاعجاب، ومع السلامة. لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه. لن ينسانا الله، لا ينسانا الله، ستحط قلوب وجباه على أرضه شوقا وصلاة. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لا ينسانا الله، لا ينسانا الله، لا ينسانا الله. لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، وسيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه.